Bonjour tout le monde, aujourd'hui on va voir l'unité 3, تفقين, activité de lecture, qui se trouve dans la page 92. Donc غادي نشوفوا اليوم الصفحة 92. Donc le texte ديال اليوم c'est la forêt, c'est la vie. La forêt c'est la vie. الغابة هي الحياة. متفقين؟ Donc la forêt الغابة هي الحياة. إذا لا فوغي هي الحياة، الغابة هي الحياة. متفقين؟ هذا هو العنوان ديال هاد النص. إذا كيف ما كتشوفوا معايا هنا عندي بلوزيوغ إيماج، عندي مجموعة من الصور، كل صورة عندها اون سينيفيكاسيون. دونك كل صورة عندها دلالة ديالها وعندها ان تكست اللي مكتوب تحت منها. On va lire هاد لي تكست et les expliquer pour pouvoir faire ensemble هاد les exercices اللي كاينين في لاباج juste à côté. Donc l'image الأولى شنو مكتوب تحت منها؟ notre forêt est notre richesse. Respectons-la. Notre forêt غابتنا. دونك فوري هي الغابة، من كنقول نوتر يعني ديالنا. إذا غابتنا اي نوتر ريشيس هي الثروة ديالنا. غابتنا هي ثروتنا. ريسبكتون لا لنحترمها، يعني خاصنا نحترموها، حيت الغابة فيها مجموعة من الأشجار تعيشوا منها مجموعة من الحيوانات، وهاد الأشجار الدور ديالهم هو أنهم تعطيونا الأكسجين، دونك كينقيو لنا الهواء وتعطيونا بزاف ديال الأكسجين اللي حنا محتاجينه باش نعيشوا مزيان. متفقين؟ إذا الغابة والأشجار اللي فيها تساعدوا الإنسان تعطيه الأكسجين. إذا عبارة عن ثروة، حيت لما كاينش الأكسجين ما كايناش الحياة. متفقين؟ وزائد بزاف ديال المنافع اخرين اللي كديرهم الغابه. éteigner les braises pour ne pas mettre le feu à la forêt. éteigner هي الطفيو. شنو الطفيو؟ نطفيو العواد اللي كنشعلوا بهم العافيه. ملي كنمشيو للغابه تنشعلوا في واحد العواد العافيه باش نطيبوا بزاف الحوايج. اذا ماشي مشكل، ولكن العيب هو اننا نخليهم شاعلين، حيت سي اون ليسي بغيز الومي الا خليناهم شاعلين غادي تحرق الارض والاشجار، وبهذا تحرق الغابه كامله. متفقين؟ دونك il faut éteindre donc éteigner les braises pour ne pas mettre le feu à la forêt، باش ما نشعلش العافيه فين؟ في الغابه. متفقين؟ ne laissez pas traîner vos affaires. Ne laissez pas traîner vos affaires. ما تخليوش الأغراض ديالكم هكا مشتتين. Rangez vos assiettes. جمعوا الأطباق ديالكم، حيت حشومة الإنسان ياكل في الغابة ويخلي الأزبال وراه، يخلي الطباس اللي كلا فيهم الكيسان وكل شيء حشومة. Les fourchettes. Donc les fourchettes هما الفرشيطات. Et les couteaux اللي هما الماس pour limiter les risques d'accident. باش نتفادى شنو؟ المخاطر ديال الحوادث. حيت هاد الحادثه مثلا هاد الموت اللي كاين هنا جا شي حد ما شافوش وقدر عفط عليه غيتخشى ليه في رجلو، دونك ديجا غادي تقدر تسبب لواحد شخص اخر بضرر، تقدر تسبب الكائنات حيه اللي عايشين تما كاينه حتى هما حيوانات تسبب لهم شنو؟ ضرر. اذا il faut ranger les affaires باش شنو؟ pour limiter باش نحد من les risques d'accident، من المخاطر ديال les accidents اللي هما الحوادث. متفقين؟ L'image 4, شنو عندي؟ عندي هنايا دي بوبيل. دونك ne salissez pas la forêt. salissez جاي من لو فيرب سالير يعني كتوسخ، دونك ما خاص ne salissez pas. من كتكون ne pas c'est-à-dire ما ديرش، اذا ما توسخوش شنو؟ الغابه. jetez vos ordures dans les poubelles. لوحوا الازبال ديالنا فين؟ في لي بوبيل. حتى لما لقيناش بوبيل، كيف ما جينا متقلين بداك الماكله وكليناها وبقى لنا غير الازبال، قادرين اننا نهزو معنا الازبال وندوهم معنا لشي اماكن اللي فيهم لي بوبيل، ولكن ما نخليوهمش في الغابه. متفقين؟ اذا نتوما ناس واعيين، اطفال ما شاء الله عليكم واعيين، يفو با فيغ هاد لي جيست اللي خايبين واللي كيضروا بالغابه ديالنا. متفقين؟ لا فوري est un refuge et une cachette pour beaucoup d'animaux et d'insectes.
بروتيجون لا. دونك هاد الكلمه كتعاود بزاف، بروتيجون لا، لنحميها خاصنا نحميوها متفقين. دونك لا فوري، الغابه، est un refuge et une cachette، هو عباره عن واحد بحال تقول سكنه وواحد المخبأ pour les beaucoup d'animaux، ديال من هاد المخبأ ديال بزاف ديال الحيوانات اي دانسيكت والحشرات. مثلا هنا كيبان لنا هاد الحيوان هنا مخبع متفقين، كيبان لنا هاد الحيوان متاخد هاد الدار منزل ليه، وفي نفس الوقت كيحمي راسو فيه وكينعس فيه، كيتحمى فيه، يعني سي اون كاشات كيتخبع فيه. عاوتاني هنا هادو سي سون دي زانسيكت، لي زانسيكت هما الحشرات ولي زانيمو هما الحيوانات. اذا الغابه هو واحد المكان اللي كيتخبعوا فيه الحيوانات وكذلك الحشرات كيعيشوا فيه. اذا خاصنا نحميو الغابه باش بطريقه اخرى نحميو حتى ديك الكائنات الحيه. En cas de départ de feu، في حالة نشوء النار، prévenez يعني نقولها ولا ننبه les autorités، المسؤولين de votre région، المسؤولين على لا ريجيون ديالنا. مثلا حنا ساكنين في شي بلاصه وحدانا شي غابه وبالنا فيها شي حريق اللي نقدروا ماشي حنا اللي درناه، وانما ملي نشوف الحريق يلاه كيف بدا خاصني نصوني على المسؤولين ديال المنطقه ديالي، نقول لهم فوالا راه ايا اون انسوندي هي حريق، دونك كاين حريق في الغابه فلانيه، باش يجيو يعتقوا الموقف كبر اكثر ما تمشي الغابه كامله متفقين. دونك كيف ما شفتوا معنا في هذا النص، لا فوري est un milieu de vie كيعيشوا فيه لي زيتر فيفون، وحتى حنا براسنا كنستافدوا منه. دونك il faut pas laisser les braises ديال العافيه نخليهم مشعولين، ما خاصناش نخليهم مشعولين. et كذلك il faut pas jeter les ordures, les déchets, les affaires. C'est clair? Très bien. Donc je dis ce que je vois. نقول داكشي اللي كنشوف. De quoi parlent les images؟ علاش كيهضروا لي زيماج؟ دونك لاحظتوا بلي لي زيماج كاملين كيهضروا لي على حاجه وحده اللي هي شنو؟ اللي هي لا فوري. دونك جي écrit les réponses هنا. les images parlent de la forêt. comment le sais-tu؟ باش عرفتيها؟ car je vois des arbres. حيتاش كنشوف شنو؟ كنشوف اشجار. اذا الاشجار هما دليل على الغابه. كنديك chacune des panneaux. دونك هاد لي بانو، هاد الصور اللي عندي هنا شنو كيمثلوا لي؟ دونك لي دونجي كي ميناس لا فوري، كيمثلوا لي المخاطر اللي كيهددوا لي شنو؟ ميناس هي كيهددوا لي شنو؟ الغابه. quels sont les dangers qui peuvent détruire la forêt؟ ما هم المخاطر اللي يقدروا يهدموا ليا ولا يقضيو لي على الغابه؟ دونك اول حاجه لي ديشي، ثاني حاجه لو فو. هاد لا بوبيل نقدروا ما نكتبوهاش حيت نفس الحاجه بحال لي ديشي. اي لا شاس، هادي انا زدتها علاش؟ حيتاش الصيد من كتصيد بزاف في الغابه دونك كتاثر، وكذلك قطع الاشجار دونك يفو لاجوتي. مي اللي كاينين مذكورين في النص هما لي ديشي اي لو فو، هادو اللي خاص تكتبوا بالضبط 100%. سي كلير؟ دونك شنو هما المخاطر اللي كيهددوا لي الغابه؟ هما لي ديشي، الازبال، فوالا هنا، et le feu، النار. c'est clair؟ pourquoi faut-il éteindre le feu؟ علاش خاصني نطفي العافية؟ donc il faut éteindre le feu pour éviter les incendies. شنو هما les incendies؟ هما الحرائق، يعني لو ريسك ديال ان تكون واحد الحريق. اذا pourquoi faut-il éteindre les feux؟ il faut éteindre باش يكون الجواب ديالي الصحيح خاصني نقول il faut éteindre le feu pour éviter les incendies. السؤال الثاني، où faut-il mettre les ordures؟ هاد les ordures فين خاصني نديرهم؟ دونك هنا كاينه الصوره بلي خاصني نديرهم dans les poubelles. voilà donc il faut mettre les ordures اللي هما الازبال dans les poubelles. سؤال 3، pourquoi faut-il ranger les affaires؟ علاش خاصني نجمع les affaires ديالي؟ donc pour limiter les risques d'accident. donc il faut ranger les affaires pour limiter les risques d'accident. c'est clair؟ donc question 4، la forêt
est-elle utile pour l'homme seulement واش لا فوري مفيدة غير للإنسان non relève la phrase qui le montre نخرجوا الجملة اللي كتبينها ليها الجملة هي هذه donc la forêt est un refuge et une cachette pour beaucoup d'animaux et d'insectes إذا من هنا حتى لهنا هذا هو الجواب c'est clair très bien donc voilà question 5 que faut-il faire quand le feu prend dans la forêt شنو خاصني ندير من يكون عندي من يلقى واحد الحريق في الغابة دونك هيا il faut appeler les autorités il faut يجب appeler نعيطو les autorités المسؤولين متفقين باش شنو يدير يجيو يطفيو الحريق regarde les images et dis quel danger menace la forêt نشوفوا الصور ونقولوا شنو هما المخاطر اللي كيهددوا ليا الغابه دونك هنا عندي خطر ديال العافيه دونك لو دونجي دو فو وهنايا ديال لي ديشي دونك لو فو اما تكتبوا لو فو ولا تكتبوا لي زانسوندي هما الحرائق لو فو هو النار وهنا لي زاكسيدون الحوادث اللي يقدروا يديروهم لي الازبال سي كلير quelle richesse nous donne la forêt شنو هو الثروه اللي كتعطيني الغابه دونك كتعطيني بزاف د الحوايج كتعطيني الاكسجين باش انا كنقدر نتنفس كتعطيني الخشب باش كنقدر نصاوب بزاف من الحاجيات ديالي الا انني نسطر عليها ونعاود نسطر عليها ما خاصنيش نابوزي يعني نستعمل بزاف الخشب ديال الغابه ونبقى نقضي على الاشجار بزاف متفقين que détruit le feu dans la forêt شنو كي يهدم لي العافيه في لا فوري دونك il détruit les arbres كيهدم لي لي زاربر حيت هما اللي يتحرقوا ومن غير هذه حاجه اخرى اللي زدتها لكم هي اتو لي زانيمو كيقتل لي شنو الحيوانات حيت ديك الحيوانات مساكن عايشين في الغابه الا تحرقت الغابه حتى هما غادي يموتوا سي كلير que faut-il faire pour protéger la forêt شنو خاصني ندير باش نحمي الغابه دونك il faut هيا éteindre les braises متفقين il faut jeter les ordures dans les poubelles هاد جوج الحوايج اللي خاصني ندير نطفي العافيه الا شعلتها ونلوح الزبل في لي بوبيل سي كلير donc je lis à haute voix le passage en couleur dans le texte j'améliore ma prononciation dette pelle ruelle fesse cesse ânesse belle adresse assiette pochette cachette tresse bicyclette princesse sauterelle noisette pochette échelle gazelle allumette marelle et richesse متفقين donc la fillette الفتاة aux belles tresses joue à la marelle كتلعب باش كتلعب بلا ماريل dans la ruelle donc باش كتلعب بلا ماريل شنو هي لا ماريل tout simplement donc la marelle هي لا ماريل متفقين هي شريطه شنو هي الشريطه يمكن نكونوا دايرين ارقام انا نوريها لكم هنا في التصويره غادي تعرفوها اكثر حيت تقدروا تكونوا كتسميوها حاجه اخرى فوالا دونك هنا هذه لا ماريل كنوقفوا هنا كنقزوا رجيله وحده هنا جوج رجيلات هنا رجيله وحده هنا جوج رجيلات هنا رجيله هنا وكنعاودوا نرجعوا متفقين هذه هي الشريطه دونك هي لا ماريل dans la ruelle يعني في الشارع c'est clair la fillette aux belles tresses joue à la marelle dans la ruelle متفقين شنو هي تريس دونك تريس هي دونك لا في او بيل تريس هي واحد المشيطه اللي كدار هي الضفيره دونك كيديروا الضفيره في الشعر ديالهم دونك هي سي اون في او بيل تريس البنيته اللي دايره الضفيرات زوينين في شعرها كتلعب بلا ماغيل كتلعب الشريطه فين في الزنقه سي كلير في الشارع دونك لا بويزي
عندنا هنا واحد لا شويت شوفوا شحال زوينه. دونك شنو هي الشويت؟ هي البومه. دونك اون شويت شويت اون شويت شويت بومه. جويات لا شويت porte des lunettes. دونك هاد لا شويت شنو لابسه؟ دي لونيت اللي هما النظارات. elle joue à la marelle كتلعب لي الشريطه. ou avec ses raquettes ولا باش كتلعب بلا راكيت هما الراكيطات متفقين. elle est belle زوينه comme une princesse مثل الاميره. elle habite sur une échelle كتسكن فوق واحد l'échelle au-dessous de ma poubelle. au-dessus pardon de ma poubelle يعني فوق من كتسكن في واحد لي زيشيل اللي كاينين فوق من لا بوبيل ديالي متفقين. دونك جويات لا شويت porte des lunettes. elle joue à la marelle ou avec ses raquettes. elle est belle comme une princesse. elle habite sur une échelle au-dessus de ma poubelle. متفقين. دونك غادي ندوزو للثانيه ديال لا سيتوينتي متفقين. لا سيتوينتي. دونك هنا شنو عندي اون فام ولا اون ماما افيك سا في. وهنا شاعل شنو؟ الضو الاحمر. دونك هاد لا فواتور دايزه واخا هذا لو باساج بيتو مي ما خاصهمش يقطعوا حيتاش هذا لو فو اي روج الضو اللي شاعل هو الضو الاحمر سي كلير. دونك que peux-tu dire à l'automobiliste qui ne respecte pas le passage piéton. شنو نقدروا نقولوا لهاد الشخص لوتوموبيليست اللي هو السائق ديال السياره اللي ما كيحترمش ممر الراجلين. دونك il faut dire à ces gens qu'il faut respecter les passages piétons. خاصهم يحترموا ممر الراجلين ضروري ومؤكد متفقين. très bien. donc on a terminé la vidéo ديال اليوم. j'espère que ça vous plaît وعجبتكم بزاف. اي نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. ما تنساوش الا عجبتكم خليوا لي دي لايك اي دي كومونتير. نشوفكم في فيديوهات جداد ان شاء الله. السلام عليكم.